أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله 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 الله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على